زينتو، donc نحط فيه العسل دراجي، نحب نحط فيه العوينة. bon هذا هو الزيراوي العنابي. بعد ما كملتو زينتو، نحب نحط فيه العين البقرة الدراجي ونبلوه كما تشوفوا بالمزهر. الرفيس العنابي احنا نديروه بالمزهر، نبلوه بالمزهر ونطيبوه العجينة تاعو، نطيبوها على المراة طاجين الحديد. الفرق بين الرفيس العنابي والرفيس القسنطيني انه هو الرفيس القسنطيني يديروه في الكوشة ويجي هكا مرمل هكا، la différence تاعو انه يجي مرمل. تاعنا تاع عنابه الزيراوي يجي هكا مطمن هكا، يتلم كي تهزيه بيدك يتلم، هذا هو الفرق. ويجي هكا لونه كال gris كالفاتح، اما تاع قسنطينه يجي احمر. الحق نحب الزيراوي تاعنا، يعجبني، ما نحبش هذاك المرمل. الزوز اللوز الورد الجوري. donc شي قلت لكم يجي مبلول هكا، يجي مرفس. هذه شي برك حنا نسقيوه ياسر، يعني نعسلوه بالزبده والمزهر والعسل. كما قلت لكم الزيراوي عنابي ماهوش كيما القسنطيني، يجي مرمل هما في الكوشة، وتاعنا يجي هكا مرفس مطمن. هذه الحاجة تعجبني فيه parce que حنا نطيبوه في المراة. donc ها هو، ان شاء الله يعجبكم. bon هذا موجداتو الليلة قبل la veille قبل، parce que الغدوه نستعملو غدوه، donc انا كلشي نديرو ليلة قبل. ان شاء الله يعجبكم. هذا هو الزيراوي العنابي، هذا رفيس، حنا نقولوا رفيس عنابي. كيما قلت لكم يجي مبلول هكا، يجي مرفس. هذه كيفاش زين راكم تشوفوا قاعدة ندير في البقلاوه، يجي هكا. voilà لازم نحاول نحطو منا باش يبان لكم تحت الضوء تاع la hotte. voilà donc ها هو الورد الجوري، الدراجي. هذه العوايد هذه تاع فرح كيما نقولوا حنا نديروه، مش تاع عشاء تاع شي في الليل، donc تاع فرح ولا تاع حفلة. يجي هكا. ان شاء الله يكون يعجبكم يا ربي، يكون يعجبكم. هذا الرفيس العنابي، قلت لكم هذا الرفيس العنابي ولا الزيراوي، حنا نعيطوا له الزيراوي. donc يجي كيف هكا، وان شاء الله يعجبكم. هذا ديما الاجتهاد تاعي. normalement جاني معسل ياسر، كون نحط له على الجوانب نحط له اللوز، parce que حنخليه الغدوه normalement دوك يشيح. voilà ان شاء الله يكون عجبكم. voilà هكا نزين الرفيس تاعي، وكل واحد يقول لي واش من ولاية وكيفاش يدير الرفيس تاعو، est-ce que كان يديروه في الكوشة، est-ce que يطيبوه في نقولوا حنا في المراة، هذاك الطاجين تاع الحديد كيما نقولوا، ولا في الطاجين تاع الطين. كاين اكثر من وصفه. donc كما تشوفوا هنا تاني وجدت البقلاوه، دوك نعطيكم la recette تاعها ان شاء الله. كيفاش نديرها. ديما انا التزيين تاعي ديما انا فنانة في راسي هكا، نحب نبدع، ما نحبش ندير حوايج déjà تشافت، يعني هذيك باللوز وبالفستق وبالسكر ولا sucre glace. donc au maximum نحب نتخيل هكا حاجة différente ونتفنن فيها. donc généralement اللي ياكلوا عندي تعجبهم الزينة وتاني يعجبهم الذوق. voilà هكا كملت. ان شاء الله يكون عجبكم هذه la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم على الاخر la vidéo هذه تاع اليوم تاع الرفيس. ونحاول au maximum نحكي على الطبخات الماكلات ولا الحلويات الجزائرية تاعنا، و de temps en temps ندير وصفات ولا des recettes. voilà وبالسلامه. parce que حنا نطيبوه في المراة. donc ها هو، ان شاء الله يعجبكم. voilà دركا راهي الساعة.